فالخلق يحجبونك عن نفسك، عن رؤية نفسك، معايب نفسك، ونفسك تصدك وتحجبك عن الله تبارك وتعالى. فأول درجة من درجات السلوك الانفصال عن الخلق بالخلوات والرياضات والتجريد، ثم بعد ذلك مجاهدة النفس بمراتب، تعرفون مراتب مجاهدة النفس مراتب واسعة جدا. فهذا الذي لخصه الإمام ابن عطاء الله السكندري في حكمة: فرغ قلبك من الأغيار، أي أخرج من قلبك كل ما سوى الله تبارك وتعالى، يملأه بالمعارف والأسرار. فالعبودية على مراتب، يعني تتحرر من رق كل شيء، وكلما أحببت شيئا من الدنيا فأنت له عبد رق. إذا أحببته بطبعك، أظن تكلمت بهذا أنا العام الماضي، المحبة الطبيعية والمحبة الشرعية، ما أدري هنا أو في بلد آخر يعني تختلط علي الأمور. ليس هنا. المحبة الطبيعية والمحبة الشرعية، أن الإنسان يأتي ويقول: أليس مطلوبا مني أن أحب زوجتي وأن أحب أولادي؟ بل التاجر في تجارته يشتغل 50 سنة في التجارة، أليس مطلوبا منه أن يحب تجارته يتكسب منها؟ فكيف تقول لي ينبغي لك أن تبغض الدنيا؟ أقول لك ينبغي أن نخرج من المحبة الطبيعية إلى المحبة الشرعية. يعني الإنسان بطبعه يميل إلى جمع المال. الشرع ما أمرك أن تميل بطبعك إلى جمع المال، أمرك أن تأخذ منه ما يعفك عن السؤال وما يكفيك وأهلك. الإنسان بطبعه يميل إلى مثلا المدح والثناء، يميل إلى الطعام الطيب، يميل إلى محبة طول العمر، يميل إلى أشياء كثيرة. أمرك الشرع أن تخرج من المحبة الطبيعية، فطبعك مقهور تحت الشريعة، طبعك تسيره الشريعة، فأنت تحب العمل لأنه يعفك لا لذاته. فصارت المحبة عرضية، محبة المال مو ذاتية، نحب المال لكن محبة عرضية، لأن به نستطيع أن نعف أنفسنا عن السؤال، وبه يمكن أن ننفق على أهلنا وأولادنا. وكذلك في كل العلم وحفظ العلم، نحبه لذاته لا نحب